يلعب على ياسين برايمي توغل ياسين حلاوه ياسين يلعب على سفيان ياسين عالمي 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 جول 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 جول. خاوتنا السلام عليكم، ازو في اللون بصحة فطركم كيما وعدناكم دا من جديد. صدقوني خاوتي كي فاتت على 11 كملت على 12 غير ربع، تبدا 11 غير ربع ليميسيون تاع التيليفوت. البارطاج والبارطاج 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 كيما قال جمال، فات في التيليفوت ومازال يضحك عليكم. ماشي علينا، بالك تقول يضحك على الشعب الجزائري وانه ضحك على نفسه. اذا ضحك علينا يغيقول سوغ لوي، مي هو لا راه يضحك عليكم، راه يضحك عليكم. اللي جبتوا لنا عوار، اللي هدرتوا لنا على عوار، اللي قلتوا لنا الحقيقه و95% سوف يشارك مع الفريق الوطني. وجمال بناضي واش قال؟ المايسترو تاعنا واش قال؟ قال لكم يل فا غيغولي سوغ فو. فوالا لا بروف. يفوت في لاشين نيميرو 1 اون فرونس، تشوفها 65 مليون. يباتوا يدقدقوا لو سوار، سامدي سوار يباتوا يدقدقوا، والحد الصباح ما ينوضوش بكري. دروك كي تنوض واش دير تيافا. شافكم كاع 65 مليون على غيغولي سوغفو. دروك لازم نوريكم باللي كاين 65 مليون ضحكت عليكم، بصح ماشي علينا. لوي لو سي، عوار لو سي، بي با ريغولي سور موا باسكو موا جو لو سافي. انا نقولها لكم فرونسي، بالك تشوف لا فيديو ولا راك فاهم. على بالي باللي نتايا كنت مخير فرنسا يا 18 موا على كيما يقول لك على بريز. كي دا لا فونكسيون تاعو اونترينر جمال قال باللي يا ودي فو ابلي ان شا ان شا. خدمتنا درناها والفاهم يفهم. اللي هنايا بورني وما عندوش فقير هنا، باسكو الناس حسبت فقير في التليفون، لا فقير هنا، فهمت؟ هنايا راه يضحك عليك. جميع اللي تكلم على عوار 65 مليون فرنسي ضحكت عليه. والجاليه اليوم تغلي، الجاليه تاعنا في فرنسا تغلي. بعث هذه بالك فايت 100 واحد. يا عمي عبد الله روغارد باك، روغارد مون فخار، روغارد مون فخار، روغارد مون فخار. شا طلبوا مني؟ طلبوا مني باش نخسر لكم في الكلام. اليوم الجاليه تاعنا هنا في فرنسا طلبت مني باش نخسر عليكم في الهضره. علاه؟ باسكو اون امار، اون امار دو فو، اون امار دو داك هيبوكريت، تكذب على الشعب. اسمع واش راه يقول لك، اسمع. Sam, qu'avez-vous ressenti au moment de débuter votre premier match en équipe de France? Ce que j'ai ressenti, c'était énormément de fierté. Parce que voilà, il y a beaucoup de sacrifices et arriver à jouer ici, c'est qu'on a énormément travaillé. Et puis surtout, comme je le dis, c'est que les meilleurs joueurs sont présents. Donc forcément, il y a beaucoup d'honneur de jouer ici. Est-ce qu'au début, le ballon, il brûle un peu plus les pieds que d'habitude ou pas? والله ما نكملها، ما نقدرش نكملها. عشان قال لكم كيما قلت لكم في السابق، احسن اللاعبين راهم هنا، لي ميور جوار يسون لا. راه يتير عليكم انتوما كيما قال جمال، il va rigoler sur vous. وافيك اون فاسون، اسمعوا، مفورمي بور ريبوندر على بريس. هذا مفورمي، هذا يعرف لو بلان ا، بلان بي، بلان سي، بلان دي. يعرف اللي يجاوب عليها ويعرف اللي ما يجاوبش عليها، يعرف اللي يقولها ويعرف اللي ما يقولهاش. يفا با بالونسي. مخدومه باش يضحك عليكم انتم اللي قلتوا عوار 95 سوف يشارك ب 75% او 95%، 100%. قالت لي خالته، قالت لي امه، قال لي جارو، قال لي صاحبو، قال لي ماناجر، قال لي لوطخ، قال لي لطخه، قالت لي العيشه، قالت لي حليمه. جاو كاع، جابوهم كاع. بقينا حنا غير في الكوزه والكوزي، وحنا اوني في 2020. وانا كان على بالي لما قلت لكم مؤمن نكتبها، جيتو شتمتو مؤمن، جيتو عايرتو مؤمن، درتو لي فيديو على مؤمن لازم تفهم، لازم يكون عندك الضمير مرتاح. لما مؤمن يدير معلومه حساسه كيما هذه، افهم باللي جمال عطاها له. نفهم، انا ما قلت لكمش جمال قال لي باللي انا قلت المؤمن، لا باسكو نفهم باللي باينه باللي جمال قال له ديرها. نفهمها سبحان الله، نفهمها هاك بوم طايره. علاه؟ باسكو عندي لا كونسيونس صافيه.
ونحب هذا وعندي النيف هذا نحبه، وانا كان على بالي باللي ما يجيش، على بالي باللي ما يجيش او يضحك عليكم. لا تي اف 1 نيميرو 1 اون فرونس، تيليفوت عندها اكثر من 40 سنه يتفرجوها غير باش بور فيفر، باش تقعد. سين تراديسيون شاك ديمونش الحد، باسكو ما تعرفش الحد، شاك ديمونش تيليفوت. كيما كانت عندنا ملاعب العالم وعندنا ارقام وتعاليق، كاع لا جوناس مقابله التلفزيون نتفرجوا الجمعه في الليل ولا الخميس في الليل. ايبا هما التيليفوت وعندها اكثر اللي داروها ماتوا. جامل واش قال في الكونفيرونس دو بريس؟ قال جو سوي سوري سارتان كيل فا ريغولي سور فو. راني متاكد باللي يضحك عليكم، هاو يضحك. و65 مليون شاهده، 65 مليون فرونسي يغيغول سور فو، يضحكوا عليكم مش علينا وعلى جماله. لا لا، انا كيما سليماني زعفت arrêtez de parler sur les gens qui choisissent pas l'Algérie. هذا ما كان. هضروا علينا حنايا، هضروا على اللي خيروا فرا الجزائر، ما تهضروش على اللي راهم مخيرين فرنسا. سليماني قالها. يبان toute la presse française elle a répété qu'est-ce qu'il a dit Slimani. Tous les journaux قريتهم. Que ce soit Orange 90 minutes, l'équipe France Football, Film Foot Mercato, le Parisien, le coach كاع داروها. واش دار سليماني؟ كاع داروها. قال لكم ان بو دو ريسبي، قادرونا حنا، قادروا نفوسكم. يا سيدي ما تقدروش، قادروا نفوسكم. يا سيدي هو انت ما تقدرش نفسك ول. جمال قالها بالحرف الواحد، il va rigoler sur vous. et ben 65 millions. برافو جمال، برافو جمال. انا فاز جيتي سور يديرها. هدرها قبل الماتش وهدرها بوندون الماتش وهدرها بعد الماتش. يا 2 جور ولا 3 جور عاود هضرها بيديروها في التليفوت باللي كاع فرنسا تشوفها. لي فرونسي ايزون روغاردي ايزون فيو باللي راه يضحك على لي خروطو، راه يضحك على لي خروطو. احبه من احبه وكارهه من كاره خروطو، ونقولها ونعاودها. وجمال عنده الحق كيقصفكم باسكو إلا ريزون. نتوما تبغوا هكا، هكا تبغوا، هكا راكم باغيين. الناس تضحك عليكم. ومازال راني نسمع في قويري وراني بابات قويري وجد قويري وجد جدو. اسمع يا محمد، اسمع اسمع اسمعني اسمعني اسمعني. في الجي باش تفهم، في الجي شتا كاين؟ كاين ليزما وكاين المولوديه. ها كاين الاب يحب ليزما والوالد يحب المولوديه، الاب يحب المولوديه والوالد يحب ليزمو. روح الوهرب، الاب يحب لازمو، الولد يحب المولوديه، يحب لمسيو. نروح لقسنطينه، الاب يحب الموك، الولد يحب السياسي. يعني ما تقدرش تفرض على انسان حاجه، هذه تجي من عندك. لما هذا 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 باش تعرف شوف باش تعرف. شو هذا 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 دير النيف. هذا راه يبكي، هذا زايد هنا، هذا زايد هنا، هذا زايد هنا، هذا زايد هنا. شوف شو اللي يحب الجزائر. راك تشوف اللي يحب الجزائر بلا ما تقول له حبها، ما تقولوش بلا ما تقول له حب الجزائر. يحب الجزائر منين تخرج من القلب. هذا ماشي باباه قال له حب الجزائر، هذا ابو عبد الله ماشي باباه قال له بغي الجزائر. لا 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 لا، هذه جات من المشاعر تاعو. ربحت لاكوب زايد في فرنسا، كابر في فرنسا، ربحت لاكوب دي مون فرنسا، ما بكاش في البلاطو. بصح كي ربحت الجزائر لاكوب دافريك بكى. هذا ماشي امو قالت له بكي، هذا ماشي خالو قال له بكي، هذا ماشي بابا قال له بكي. هو دمه هذيك الغليان، هذيك الريحه تاعو، هذيك اللي الله ما يقدرش يبدلها. جات وحده خرجت الدمعه قدام من لويس فرنانديز، ليكيب دو فرونس، كابيتان تاع ليكيب دو فرونس، وقعد في البلاطو تاع بين سبور ويبكي. هذا يحب الجزائر. بصح نتوما عايشين بالاوهام. لازم تحبسوا هذو الصوالح. خلونا ليكيب ناسيونال راهي الدور مليح، اوني شامبيون دافريك. يا مازال ما كملناش العده كاع. خلونا خلو جمال يخدم مالكم. اللي بغى يجيبوا، اللي ما بغاش يجيبوا ما يجيبوش. هذا ما كان.
تبغي ولا تكره. في تاريخ الكرة الجزائرية أحسن مدرب هذا هو، والو. دون نوتر استوار دونترينور في الجزائر، سي لو ميور اونترينور. أحبه من أحبه، جيبوا لي كاع اللي ماتوا لي الله يرحمهم، سي لو ميور اونترينور. ميور اونترينور بلون تاكتيك، بلون كوميونيكاسيون، بلون بيرسوناليتي، كلش. فيكتوار إلا تو باتو، كاع حطم بالأرقام، بالأرقام. 19 مقابلة ما خسرش، ما كاش اللي دارها. أعطوني مدرب في الجزائر دار، ما كاش. أعطوني مدرب جاب كوب دافريك بالطريقة اللي جابها من برا، ما كاش. وحده ربحناها في الجزائر، دروك هو يغاس لو نيميرو 1 الجيريا. أحبه من أحبه وكارهه كارهه. دروك عاونونا بسكاتكم. السكات ما تعرفش حاجة، أطون السنة قارع اصبر. هاو بان نقولها لك. بنديبه ما تضحكش بنديبه خويا، الله غالب، الله غالب. راهم يكسروا لي في جمال، هاونا كي يدوروا بجمال خلاص. قول عليا نخدم عند جمال، قول عليا شيت عند جمال. هذاك هو المستوى تاعك، انت مستوى السيتا ما تعرفش تسيبورتي، وانا نعرف نسيبورتي. فهمت؟ وراني قلت لك باللي 65 مليون فرنسي كيما قال لكم جمال. ضحكت عليكم، بصح لم تضحك علينا حنايا، لا لا، باسكو نو اون لو سي، اون لو سافي. كنا عارفين، كنا متاكدين. انا كنت متاكد باللي عوار ما يجيش. وجيتو تا واه ماكش تبغيهم، ما تبغيهمش، لا. اما الوالده تاعي كان على بالها، قالت لي علاه ماشي كيما ادم، وقلت لها لا لا ماشي كيما ادم، مالي قالت لي ما يجيش. طبعا فوالا الوالده في الجزائر على بالها، باسكو علاه ماشي خروطو، اما على بالها. قالت لي علاه ماشي كيما ادم، قلت لها لا لا. قالت لي ادم، قلت لها ادم كيما رياض، فوالا ادم كيما ابراهيمي، ادم كيما فيغولي، هذا وي، هذا ادم وليدي، بصح هذاك ماشي كيما هما. قالت لي مالي ما يجيش، قلت لها ما يجيش، قالت لي مالي خلاص. شحال عندها الوالده تاعي، عندها ملي جا جمال على بالها. انا فهمتها، فهمت الوالده تاعي، فهمت باسكو على الضمير تاعها مرتاح وثايقه في وليدها كيما راني ثايق في جمال. باللي دار خدمته، دار اللي عليه، الى في سكي فالي فار. سي بون، ما بغاش ما بغاش. هاو بالسيف ولا ما بغاش. هاو شنو باين نديرو، وما رانيش نقول لكم نتيري عليه، باسكو انا وريت لكم شتا دار. انا ما جيتش نقول لكم تيروا عليه، انا جيت نقول لكم شا دار لكم اليوم في التليفون. الحصه نيميرو 1 فرنسا فات عوار اكسبري مخدومه، باي يضحك عليكم. وهذه ماشي تير عليكم، لا لا، باي يضحك على الناس اللي كانت تهدر عليه. هذه ضحكه على الناس اللي كانت تهدر عليه، وتقول لهم راه جاي، وفلان قال لي وفلان قال لي وفلان يعرف، فلان يعرف خالو، وفلان يعرف عمو، وجا الماناجر، وجا قدور، وجا بن بهيده، وجا هذيك، جا الحاج عمر والحاج محمد والحاج مصطفى والحاج قدور، كاع قالوا لنا باللي راه جاي، وهي كاع كذب في كذب. نروحوا له كذب في كذب، تكذب على الجمهور، تكذب على الجمهور، نعلط الله على الكذب.